السلام عليكم حبابي حباباتي، سلام ولاد الحال، سلام بنات الحال، مرحبا بكم والف مرحبا. مرحبا في حسابنا، حساب جديد على قناتي، قناة وصفات الجواد وصحاب الحال بايطاليا. الله يسر لكم، الله ينولكم ما بغيتو يا ربي الحبيب يا ربي. شعبان كيف غادي معكم؟ الامور مزيانه، العواشر مزيانه. كنتمنى اللي عندها شي مشكل في الجواد تقاد معاهم، لان الشهر شوية صعيب. ديري اختي حنينه، نقشي، مرمدي، اللي قال لك راسك ديري. المهم بردي حالك، تقادي مع جوادك. اللي عندها زيارة تزورها، اللي عندها شغله، لانه صراحة كيتواصلوا معايا الناس الشعبان بزاف. الحال ديالهم مخربق، الله يحسن العوان. عرفوا مع من كتعاملوا، الله يرضي عليكم. بعدوا من الذبيح، بعدوا من شي حوايج اللي ما عطياكمش. كنقولها الذبيحة عندها مواليها قلال، ماشي كلشي كيذبح. المهم حبابي حباباتي، الناس للتواصل الجاد راه كنثبت رقمي في اول تعليق. مرحبا والف مرحبا. العفو سليمان جا الله. اليوم غيكون حساب ديال البنت الحنطيه العقد اختي النية. نشوفوا حسابك ونشوفوا سليمان رجال الله الطالع ديالك اشنو فيه. جاد الله والنبي رسول الله. الله يهدي ما خلق. غنفتح بين قوسين لانه فاش كنحط الفيديو كنلقى ارقام عديدة. السلام عليكم، تواصلوا معايا، انا شريتها فلان فلانيه. الله يهديكم، الله يهديكم. هاد انا بعدا ما نقدرش ندخل القناة لشي وحده اخرى، وربي على ما اقول شهيد. اصلا ما عنديش الوقت كندخل قناة شي وحده ونجلس، لانه العار نتكافى مع ما شاء الله كلياني وكلياناتي، العار ما شاء الله نتكافى مع الناس اللي كيجيو مباشرة واللي عن بعد واللي في التليفون وما شاء الله، والعار نتكافى مع الخدمة اللي عندي. اذا لقيت هاد الوقيت ربع ساعة او ثلث ساعة او نص ساعة فين ندير لكم فيديو نطلع عليكم ونعاود الحد. فهاد الناس الله يهديهم، ما تجينيش، واخا ما نكون عندي ما يدار، ما تجينيش ندخل القناة ديال انسان اخرى، زاوية اخرى، نقول لهم السلام عليكم، تواصلوا مع الشريفة فلانه فلانه. الله يهديكم، لو كان شريفه وفلانه فلانه راه كل قناتها عندها، وكل الزبائن ديالها عندها، وكل كليانها عندها، كل ما عندهاش اصلا الوقت فين تدخل عندي. لا حول ولا قوة الا بالله. فانا باش كنتفادى انني نصبوا عليكم الناس كنخلي الرقم ديالي في اول تعليق، كنثبته في اول تعليق او في صندوق الوصف باش ما تعرضوش لهاد الحالات، باش يبان لكم رقمي من رقم الغير. فمرحبا، عقد النية اختي الحنطيه على بركة الله. نشوفوا اختي حسابك ونشوفوا شغلك. تسليمه رجال الله بالكارطه المغربية اكيد. اشنو كيقولوا الجواد؟ العفو، تسليمه رجال الله، تسليمه رجال الله، العطوه لغاره يا رجال الله. ضروري سبحه الميره. الناس اللي عارفين الجواد غيعرفوا علاش سبحه صفراء ومع الكارطه. الله الله يا رجال الله، يا مالي النوبة. تسليم. اذا حسابك البنت الحنطيه. الله يا رجال الله، يا مالي النوبة، العطوه لغاره. تسليم يا رجال الله، تسليم يا رجال الله، تسليم يا رجال الله، تسليم يا رجال الله. الله تسليم يا رجال الله، العطوه لغاره يا رجال الله، يا مالي النوبة. البنت الحنطية، عفو تسليم رجال الله، العفو تسليم رجال الله. الله الله يا رجال الله. هنا البنت الحنطية كنشوفك يا اختي بحال شي جنوي، بحال شي سيف ومرشوق ليك في ذاتك وفي عظامك، لانه كنشوفك تعرضتي لخيبه امل. البنت الحنطيه معرضه وتعرضتي لخيبه امل، ماشي بالضرورة مع الشريك وعاطفيا، لا، يعني سواء في الاطار ديال العمل، الخدمة، العائلة، الناس، الاصدقاء. المهم ثقتي في واحد الناس وقلتي انهم اهل الثقة، عطيتيهم الثقة ديالك، عطيتيهم الامان بناء على كلامهم وعلى هضرتهم وعلى الطيبوبه ديالهم، قلتي صافي راه هنا نبات يعني. ولكن للاسف يعني تصدمتي في خذلان، كاين خذلان، كاين خيبه امل، تعرضتي للشمته مع هاد الناس. العفو كما دريج الله. هاد الناس اختي كنشوفهم انهم طالع ليا انهم غيطلبوا السماحة، غتحصل لهم انهم غدروا، انهم خانوا، انهم ما كانوش قد المسؤولية وقد الثقة اللي عطيتيهم نهائيا. فكنشوف العفو تسليم انهم غيطلبوا السماحة، غيبغيو يبداو معكم من جديد، غيبغيو يقول لكم صافي حنا غلطنا ودرنا وفعلنا، وغيعطوكم مبررات فارغة غير مقنعة باش يعني يعاودوا الثقة فيهم. ولكن هيهات البنت الحنطيه. مني كدير ثقة بزاف وكتخدل، عمر داك الثقة ما كتبقى تعطيها مرة اخرى. كونوا على يقين، البنت الحنطيه سيروا معاها بالنية تعطيكم دمكم، اما البنت الحنطيه الا مشيتوا معاها بقلة النية ودارت فيكم الثقة وحطاتكم واحد المحطة اللي زوينة وقالت صافي راه يعني هاد الناس غيصدقوا ليا وكل شيء، ولكن للاسف يعني كنشوف كاين خذلان، كنشوف كاين غدر، كنشوف العفو تسليمه رجال الله، كاين عدم تسليمه رجال الله، يعني عدم يعني ما كانوش قد المستوى. فهنا الحنطيه كنشوف انك واخا غيعاودوا يطلبوا منك السماح وتعطيهم فرصة اخرى، كنشوفك مترده خايفة تعطيهم فرصة اخرى، ولكن الثقة ما بقاتش عندك فيهم باش نكونوا واضحين. العفو تسليمه رجال الله، كنشوف هاد الناس بعدا هما بغاو يطيحوك، ما غاديش يطيحوك، لانه انت طالعه بجهد الله والنبي رسول الله، وواقفه بجهد الله والنبي رسول الله. كنشوف اختي ذكر معقود عليكم، غير عليك شريك، كان شريك لانه كان في الماضي، ما طالعش لي هذا الشخص في الحاضر، معقود عليك، باكي عليك بدموع، مقلق عليك، مقبوط، حالته حاله، ما عجبوش الحال نهائيا. كنشوف انه عارف واصله هضره من عند ناس اخرين، متجسس عليك، كيتجسس، كيدير لك الحسابات، يعني هذا السيد كيعرف الفقهاء، كيعرف الشوافات، هذا السيد كيحسب عليك، وعندك عنده سميتك، عنده معلوماتك، عنده صورك. فكنشوف ان يعني هاد الشخص كيحاول يوصل لك، يحسب عليك، يدير لك، يفعل لك، يترك لك، غير اختي داك الحساب راه ما كيطلعش ليه بحال داكشي اللي كيبغي. فما عرفتش يعني العفو تسليمه رجال الله، عندك جوادك كيضمسوا او لا ساد حساب او لا. المهم هاد الشخص اللي من الماضي وباغي يقلب على اش درتي اش فعلتي، ما قادرش يوصل للحقيقة. الحاجة الوحيدة اللي عارفها وحاس بها هو ومتاكد منها انه نتيا في نجاح، في تطور، انك انت غادا للقدام، انك انت ناجحة في حياتك، انك واحد الانسانة ماشي فاشلة. يعني هو كيشوف شي حاجة ملموسة بعينيه وكتوصلوا اخبار عليك وكيعرف انك انت ناجحة في حياتك، سواء كيشوف يعني انك خدتي طوموبيل وكتغيري، سواء عمل، سواء كدوزي عليه لابسه مزيان، سواء كيعرف الاخبار انك خديتي شقه او دار او المهم كيعرف انه او لا خدمتي خدمة جديدة او لا قطعتي البحر او لا بلاد بعيدة. المهم هو عارف انه انتيا يعني غدا للقدام ماشي راجعه للور، وهذا الشيء كيقلقو، فباغي يدير لك الفشل، باغي يدير لك شي حوايج باش ترجعي تقلبي عليه. انت عمرك ما تقلبي على الحنطيه، الحنطيه سمحوا لي الا خرجت الدفله من الفم ما كترجعهاش، يعني الحنطيه الا ما كترجعش للور. الحنطيه خطيرة ما شاء الله، ذكية، واعرة، عياو ما يطيحوك ما طيحوكش، واللي عجبني فك ما كتحنيش في الماضي، واخا كتجيك واحد nostalgie واحد الحنين، ولكن كتفكري عادي، راك ماشي فقد الذاكرة، غير انه باش ترجعي لاناس في الماضي ضروك وعذبوك واخا تكوني كتموتي عليه، لا، انت بالنسبة لك غير البارح ماضي، انت بالنسبة لك غير البارح اللي غلط معاك البارح مشى الماضي، بالنسبة لك غير السيمانة اللي فاتت ماضي، ما عندكش كتامنيش بداك الفكرة ديال الماضي البعيد يعني سنوات قديمة، لا لا، عندك غير السيمانة اللي فاتت. الا غدرك شي حد كتصنفيه للماضي وكتزيدي قدما الى الامام. كنشوفك طموحه ذكية، ما كترجعيش في الماضي، ما باغاش تفكري في الماضي نهائيا. فيه راجل وفيه شريك اللي كان عزيز وغالي، ولكن خيبه امل حتى هو من هذا الشريك، فمستحيل ترجعي ليه، واخا باغي يسحر وباغي يرجع وباغي، ما غاديش ترجعي ليه. عقلي على كلامي، العفو تسليمه رجال الله. اما هاد الناس اللي معاك في العلاقات المهنية او الاسرية العاطفية الاجتماعية اللي ما كانوش في الثقة ديالك، يعني غيبغوا تعطيهم فرصة اخرى. انت هي كتفكري ومترده، انت في واحد الموقف لا يحسد عليه، لان باش انسان يخون الثقة ديالك ما صافي كتعقدي. كيف ما قلت لك في الاول، كتحسي ان سيف وجنوي ترشق لك في عظامك، ما في قلبك، يعني ما كتبقيش قادرة للثقة. كنشوف العفو سليمة رجال الله، الحنطيه فرحه والزهر، عندك الزهر على فلوس ثقيلة غتدخل بين يديك من عند راجل اللي كنشوفو يعني ما شاء الله، يعني القدر ديالو عالي وكبير، سواء السيد مهنيا او معرفة او لا كتخدمي معاه او لا يعني عاطفيا. المهم شخص كبر بك ماديا ومازال باقي غيعطيك، ومازال تواصل بينك وبينه، ومازال خير كبير. كي الشخص انت مقبولة عنده بزاف، العفو تسليمه رجال الله، يعني وباقي باقي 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 غيوقف معاك. وهذا الشخص وهذا الراجل اللي عنده هيبة وعنده فلوس وعنده نفوذ، راه ما تنسيش راه تسليمه رجال الله، لانه انت كان عندك واحد الوقت كنتي كان عندك عكوسات بزاف، الوقت اللي حيدتي العكوسات، اللي عملتي تباطيل، اللي جريتي على راسك، اللي تصالحتي مع جوادك، يعني مسائل روحانية درتيهم. كنشوف ان الجواد داروا هذا الشخص في طريقك، فهذا الشخص باقي معاه الخير وباقي معاه التيسير. العفو تسليمه لجا الله. كنشوف انسان اخر وشخص اخر خلاص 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 خلاص، اللي مزوجه علاقتها مع الشريك علاقة يا ربي السلامة مني، يعني مؤخرا قولي هذا الشهر كامل كنشوف صداع بيناتكم، نقاش بيناتكم، خصام بيناتكم، كاين نكد ولا نكدي. اختي الشريك مالو هو نكدي وكيلصقها فيك انتيا، كيقول لك نكديه. هاد الشخص اللي عايشه معاه تحت سقف واحد اللي هو الزوج ديالك الحنطيه، هو شخص نكدي، يعني كلمة جوج يغوت. بغيتي تشوفي غير الفرحة والابتسامة ما كتلقيهاش، بغيتي تشوفي غير الضحك واللعب والرومانسيه والحب ما كاينش، ديما مخنزر، ديما معبس، ديما طاقة سلبية. والمشكلة انت الطاقة السلبية كتمحنك. الحنطيه ردي بالكي، راك ما كتحمليش الشكوى وما كتحمليش اللي تشكى عليك، ولو يكون باك وخوك وامك واختك، راه ما كتحمليش، راه شي اقرب الناس لك كتسمعي الشكوى وكتحسي بداك الطاقة كتاخديها. فما بالك هاد الزوج اللي بارك مبزم والنكد واه ها ها بزاف، يعني راه ما كتحمليش ديك الطاقة السلبية ملي كيبقى يدوي وكتشوفيه هكاك، واخا كتكوني نشيطه عظامك كيبركوا عليك. العفو تسليمه رجال الله. نشوفوا التفريقه الثانية لان باقي الجواد طالعين وباقي الحساب فيه ما يتقال. البنت الحنطيه طفولي غالي رجال الله يمالي النوبة. تسليمه رجال الله، طفولي غالي رجال الله يمالي النوبة. حنطيه نشوفوا حسابك حبيبتي، تفريقتك الاخرى شنو فيها. الحنطيه العازبه غنفصل دابا لانه طالع ليا الانواع، العازبه، المتزوجة، المطلقة. الحنطيه العازبه كنشوف انه غيكون عندك فرح وغيكون عندك شريك غيتقدم لك للزواج، الا انه ردي بالك وجري على راسك. هاد الشريك ما عندي ما نقول فيه، باغي الناس هضروا ووقفوا ما بينك وبينه، ما تسوقش ليهم، ثقي بيا. كانت واحد الوقت شخصيته ضعيفة، دابا كيقول لك اللي عطيني شي حاجة يجي ياخذها ليا، يعني بغاك واخا هضروا الناس واخا حرشوا، المشكل ما فيهش هو حتى لهنا مزيان، باغي يدخل وباغي يتقدم. العازبه الحنطيه ردي بالك لانه عندك عوارض، طاقتك اليوم واصلاني بطاقة عوارض، عوارض كنشوف من الحمر، يعني من الدائرة الحمراء عندك عوارض، وغتحلمي ان شماكريه تابعينك، انه هازين هكا جنواس، جناوي، سلاح، خنجر، يعني العفو تسليمه رجال الله، شي حد كيضربك، كتحلمي بالدم، ردي بالكي. كنشوف عندك عوارض من الحمر، بحال نقولوا تسليمه رجال الله، يعني ولاو بحال مس عاشق، ما يخليوكش تزوجي، يعني هاد الشخص غادي يبغي يدخل وغيبغي يدخل العتبة، ردي بالكي وحيدي اختي هاد العوارض، حيدي لانهم كمس عاشق ولاو عندك، بحال ما باغينكش تزوجي، كانهم مستولين بك، يعني غتنوض مشاكل، غتنوض صداع، غتنوض روينه، في اخر لحظة من هاد السيد غيبغي الخطوبة، يقدر يدخل العتبة ويخطبك وتنوض مشاكل، واللي فيك كيجريو على الرجال. عندك عوارض ردي بالكي. الحنطيه المتزوجة طاقة نكد وطاقة نقاش ما بينك وما بين الشريك، ما كذبتش عليك، كتفكري اختي في الفراق، ندمتي، عندك ندم على الزواج، بلا ما تكذبي عليا. كان الطاقة اللي وصلني للحنطيه اليوم عندك ندم على الزواج، مع انك كنتي كتبغي تشارك وكان عزيز عليك ودوزتي ايام زوينة انت وياه، كاين اللي بيناتهم تريكه وليدات فنين، صابره على هاد الولاد وشاربه المرار، ولكن راكي وليتي جسد بدون روح، لا حب لا رومانسية لا كلام زين لا عشاء رومانسي عرض عليك، لا cadeau زوين، لا ورد، لا حتى شي حاجة. ما نكذبش عليك وليتي كتفكري في الطلاق، وماشي اختي منك منه. كاينه طاقة السحر بينك وبين الشريك، كاين تحراش، كاين كلام، تعذبتي، ولكن كلشي هادشي فيكم، وهو كيفاش ولا نكدي وكيفاش ولا بارد وكيفاش ولا يا ربي السلامة، ما عاجبنيش الحساب. انت كنتي حنينه وبقى بقى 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 كيقتلك، يعني عرق بعرق، حتى وليتي جثة هامدة، يعني وليتي باردة، جسد بدون روح، عايشه وكتفكري في الطلاق، ربي اللي عالم بيك. وكنشوف عندك اختي جوادك، ردي بالكي راه جوادك معاك، جوادك واقفين معاك، جوادك هزوا عليك بزاف الاسحار، ولكن شحال قدهم. متزوجة عملي ابطال ديال الاسحار، واخا انه كنشوف واخا يحل عينيه من الاسحار بقى فيها اختي النكد وبقى فيه البرود، الجا ما بدلو. العفو تسليمه رجال الله. هنا الحنطيه الارملة. او لا المطلقه، يعني سوا اللي ميت لها الراجل سوا اللي مطلقه، اللي عندها كنشوفك كتشكي من فراغ عاطفي، انت والارمله، المطلقة والارمله كتشكاي من فراغ عاطفي. اعتذر، كتشكاي من انه كاين رجال كيطلعوا رجال في حسابك، ولكن يا اسفاه يعني كيكون هدفهم الوحيد هو ورقة الحرام، هو علاقة جنسية فقط عابره. غيكون واحد، عقلي على الارملة او المطلقه، غيكون واحد مقلوب اللهجة ماشي عربي، غادي يطلب منك علاقة جنسية، ولكن هو عقليته ماشي بحال العرب، يعني انه يجربك وكذا الله يعاونك، لا، يعني غادي يبغي غير انت غترفضي، يعني انت غتقولي لا من الاول، بغيتي المعقول اجي مرحبا، الا انه غيصر انه يخوض معك واحد التجربة جنسية باش يشوف مدى الانسجام بينك وبينه، عاد من بعد ياخذ قرار الزواج. فلك الاختيار في هذه النقطه، ما نقدر نشجعك في والو، كنقول لك غير اللي كاين. العفو تسليمه لي الله. اصلا كنشوف ان الارملة او المطلقة عاشت خيبه امل في زواجها الاول، عاشت واحد مشاكل، واحد الضغوطات، فكتقول يا اما الزواج الثاني او الثالث، يعني هذا الزواج اللي غادي يكون دابا، يا اما يكون راجل كامل مكمول ويزيد بيا القدام ويتهلا فيا ويعوضني على زواجي الاول وعلى راجلي الاول وعلى سوا راجلي اللي مات ولا طلقني، يا اما شحال يعوضني وياخذ بيدي، يا اما لا كنت غير غنعيش بحال داك الزواج الاول ما عندي ما ندير. يعني باغا شي واحد يزيدك القدام يا بناقص، ما باغاش تزوجي غير باش تسميه مسكينه مطلقه راسها عريان خاصها تزوج، ما باغاش تزوجي باش تسمعي مسكينه مات ليها راجلها ايوا خاصها تزوج، لا، باغا تزوجي بشي حاجة احسن من الاول، باغا تزوجي لانه نضجتي ولتي خطيرة في النضج، فما كاينش اللي غادي يديرها بك. العفو تسليمه لي جا الله. يا كتقولي شي حد يزيد بيا القدام يا ما عندي ما ندير به. الحنطيه بصفة عامة، عازبه، متزوجه، مطلقه، ارمله، كنشوف العفو تسليمه لي جا الله، واخد الطابع ديال رضات والديك، كنشوف العفو تسليمه لي جا الله، عندك جوادك وجوادك غلابة، ردي بالك واقفة عليك حنة، الشماع، الصواب، حاجة على حساب ميمه عايشه، ردي بالك ديريها. الاغلبية فيكم الحنطيه عندها المجمع، عندها المجمع، كاينه فيكم اللي كتخدم المجمع، خصوصا اللي فايته عاجنه الزاج ولاد خليفة. العفو تسليمه رجال الله، العفو تسليمه رجال الله، عندك مجمع حر وقح وطابعاه ولاد خليفة موالين الزاج، كوني هانيه، دقتك واعرة اللي عاجنه ولاد خليفة، دقتك واعرة وصعيبه اللي عندك المجمع بولاد خليفة، تسليمه رجال الله. ولكن واخا انت المجمع ولاد خليفة كتخدمي جلالي، راه كنشوف حالك حتى عيساوي، تسليمه رجال الله، ومرة مرة كتبغي تسمعي القناوه، هذا حالك وانت مولاتو، واللي قال العصيده باردة يدير فيها يدو، واخا شي ناس من دمك وقرابين لك غيعرفوا حالك وغيعرفوا انك كديري الليلة اولا كتحضري اولا كتجذبي اولا كتزوري، غيعرفوها وغيوصلهم الاخبار، وباقيين غيضحكوا وباقيين غيقولوا، ما غيقولوش راه غير مجذوبه، غيقولوا لك شوافه وغيقولوا لك مشعويده وغيقولوا لك هضره وكلام. غير يا جبل الحنطيه ما يهزك ريح، ما غتسوقيش ليهم، انت معنية بالله وبرجال الله، فما غتسوقيش ليهم نهائيا، وغتوريهم ان الجواد اش قادرين يديروا بجهد الله والنبي رسول الله. باقا تنتصري عليهم على هاد الاعداء، وهادو اللي غيهضروا ناس قرابين منك في عائلتك، ما غيخليو البراني ما يقولوا. ايوا دوك الجواد باقيين يخرجوا فيهم، غير تسناي باقي الجواد يخرجوا يبينوا العلامة. اطفالي غاريه رجال الله. الحنطيه هنا بصفة عامة كنشوف عندك عتبة زوينة، الزهر فرحه عليها، هاد العتبة جاتك من وراها غيجيك الذكر، تسليمه رجال الله. غير ردي بالك من الذكر اللي يكون طامع فيك، حنا بغينا اللي يزيدك ماشي اللي ينقصك. الحنطيه كنشوف اختي غتعقدي، عندك شي حاجة طابله المخزن غتزيري فيها اوراق اختي ادارية، يعني خطيه شي حاجة تخلصيها، تنابر، محامي. المهم كنشوف غتدخلي في واحد الدوامة ديال طابله المخزن اللي غتعصبي واحد مده 3 شهور، غدوز عليك مرونة مخربقه مقلقة، اوف. عاد من بعد غيجي خبر زوين وخبر الانتصار. اما كاين امور ما زويناش في طابله المخزن. العفو تسليم، اعلام الفرح، كاين فلوس، عندك عمل زوين الحنطيه غتفرحي وتسعدي عليه. كنشوف ردوا بالكم كاين اللي عندها سحر الارحام ومزوجه وكتسنى وباقي ما جابش ليها سيدي ربي الولاد، ردي بالك عندك سحر الارحام، سحر الارحام، سحر الارحام، وغتشوفي هادشي في المنامات. وتقدري تحملي ويخسر لك. حسبي الله ونعم الوكيل. ومن الناس من عائلة الزوج ما باغينكش تزيدي. كاينه اللي والده ما بقاتش كتعاود تولد، وكاينه اللي عمرها ما ولدات، ما باغينش لك التريكه مع هاد الزوج نهائيا. العفو تسليم رجال الله وباغي لك الفراق. كنشوف الحنطيه عندها البلاد البعيده، عندك اختي حسد من طرف وحده سمراء، ردي بالك الحنطيه، انتي في بلاد وهي في بلاد، سمرة اللون كتحسدك، سواء من دمك، معرفه، صاحبتك، المهم سمرة اللون حاسداك، وباقا كتشمشم على اخبارك وباقا كتعرف، وباقا اختي كتمشي كتهز لك الحساب عند السيد الفقيه مول القلم، ولكن حتى حاجة ما كتطلع ليها، داكشي اللي عندك بصح ما كيطلعش ليها. العفو تسليمه رجال الله. هاد السمراء اوف تابعاك تابعه خايبة، يا ربي السلامة. باقا غتناقشي معاها وراكي فايته مناقشة معاها، وباقا غتعاودي تواصلي معاها، وغتبغي تحرش وغتبغي تخرب وما غتصدق والو. هذه بالنسبة للحنطيه اللي قاطعه البحر. العفو تسليمه رجال الله، باقي على من الفرح والخير، خصوصا عندك فرج مادي زوين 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 ما شاء الله. نشوفوا التفريقه ديالك البنت الحنطيه. تسليمه رجال الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. العطف والإغارة يا رجال الله. الله اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل عليك حبيب الله، الشفاعة والطاعة يا رسول الله. صلي على حبيب الله، صلي على رسول الله. اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. الله، كل واحد عارف علاقته بمولاه اللي خلقه، كل واحد عارف ما بينه وما بين الله، ما بينه وما بين مولاه، ومن العبد غير شفايه. تسليم رجال الله. الله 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 على ريحة العود، الله من محبين عطور العود. عفو تسليم رجال الله. اذا الحنطيه التفريقه ديالك اختي وحسابك حولي غاري رجال الله يا مالي النوبة. تسليم رجال الله. هنا الحنطيه حبيبه ديالي والغزاله ديالي الحنطيه، ما كيطيح عليك الطيم اختي، ومقلقه ومعصبه، حاسه بكتافك خاويين، حاسه ما عندك حد، حاسه كديري الخير كيرجع لك بومزوي، حاسه عيتي ما تعطي وتمدي وما لقيتي خير، طيح عليك الطيمه الحنطيه، كتقولي ما عنديش زهر، كتبش عليك الله. هي فعلا خيبه امل زائدة اختي، جوادك طايحين عليك بالغيار، بالضيم وبالغيار. تسليمه رجال الله. متبوعه بزاف الحنطيه، خصوصا اللي عند البلاد، اللي عند البلاد البعيدة وقاطعه البحر، يا ربي السلامة. تابعينك وحاسدينك. اما اللي ما عندهاش قطاع البحر، هذيك العين واكلاها، هذيك اللي في البلاد راه واخا تخرج لابسه اختي جلابه مقطعه ومشرقه، عاد كتبان ليهم توب قديم تلبسو، عاد يقولوا ليها واو على توب، فين خيطتيه، فين لقيتيه، واو عاد بان ليكم. اييه عاد بان ليكم، لان الحنطيه زينة الشوفه والزينة وزينه الضحكة وزينه التبسيمه وزينه القلب، لبساتو عاد نتوما بان ليكم. العفو تسليمه رجال الله. كاين فرج مادي كنقولها ونعاود نقولها، كاينه فيكم اللي مدايره شمع اولا خدمة للحبيب، فرحي غير صبري صبرا جميلا. هذا العمل ديال المحبة اللي مدايره عليها اختي علام الفرح، عليه علام الفرح، يعني غتشد في هذه الخدمة. ممكن غتعطل شوية، غتاخذ هاد الناس اللي خادمين لك خدموا، غير هي غتعطل لك شوية، ولكن غترجع ليا المحبة، غترجع بالخير وبالعز وبالتيسير. عندك نقاش اختي مع جوج كورة الحنطيه، جوج كورة غتناقشي معاهم، سواء عاطفيا سواء مهنيا سواء ماديا، غتناقشي وغتخاصي مع جوج ذكوره، وفعلا غدارين بجوج اختي، جوج ذكوره غتناقشي وتغيري معاهم. العفوت ليك. كاين اختي اللي عندها مشكل هنا في العادة الشهرية، سواء كتعطل عليك، سواء كتجيك كثيرة، سواء كتجيك غير les pertes، غير التخاو والكحوله اللي كتجي جوج مرات في الشهر، كاين اللي كتعطل عليها. المهم كاينه لخبطة في الهرمونات بالعلاقة ديال الدورة الشهرية وديال الحيض، لانه عندك عوارض من الحمر كيمحنوك كيكرفصوك في العادة الشهرية. العفو تسليمه رجال الله. كنشوف هنا الام ديالك اختي راه في ذلك الهم، كتبقاي فيها بزاف. العفو تسليمه رجال الله. غتطلب منك شي طلب مادي الام، كنشوف الام ديالك غتطلب منك طلب مادي، سواء عليها هي سواء على خوتها. يعني مثلا عطي لخوتك، حني على خوتك، او لا عطيني انا واقفة على هذا المبلغ. هي الام ديالك ماشي طماعه، لا، غير غتوقف يعني واقفة على طلب مادي. عطفوا لي غاريه رجال الله. هنا اختي كاين شي امر طابله المخزن، غتناقشي عليهم، غتتغيري عليهم، ردي بالكي. هكا كي في سبيل الله، ماشي الكساره، ماشي الباشا، ماشي من الدواسه، لا. هكاك، يعني قضاء وقدر انه غتكون عندك شي مسائل قانونية خاصها تحل. العفو تسليمه رجال الله. كنشوف قد ما انت مقلقة وقد ما انت مكتئبه وقد ما انت طالع لك الدم، ربي اللي عالم بك، قد ما غيكون عندك فرج. يعني تعصبتي 3 ايام غتفرحي 3 ايام، تعصبتي 3 شهور غتفرحي 3 شهور. عندك طاقة قد ما نكدتي وبكيتي وتقلقتي، يعني كيف ما وتلك الايام نداولها بين الناس، يعني هي هذه، قد ما تقلقتي وبكيتي قد ما غتفرج الامور وغيكون عندك الخير وتكون عندك التيسير. خلي ليا غير قلبك زوين، خليك غير هكا الحنطيه. كنحماق عليك، كنموت عليك، كنتمنى الحساب ديال اليوم ينال اعجابك يا ربي ويكون في المستوى. الله مني ليك اجمل تحية حب واحترام وتقدير. ما تنسانيش من التعاليق الزوينة ديالك والاشتراك اكيد بكل اقتناع حبيبتي وبخاطر خاطرك. الى عجبك المحتوى ديال قناتي، وصفات قناة وصفات الجواد وصحاب الحال بايطاليا، كنتمنى لكم عواشر مبروكه، كنتمنى لكم الخير والعز والتيسير والنصر، واللي حك عليكم واللي نوى لكم الشر يا ربي تبين فيه العلامة في هاد العواشر، واللي كان معكم زوين الله يعطيه الخير والخمير. كنموت عليكم، الى فيديو اخر باذن الله.